هذا شحال راهو داير؟ Prix de gros انا ندير فيه 32 بال prix de gros. وبرا شحال راهو داير؟ 36 36. C'est pas normal. شوف هذه نقولها وراني نهضر فيها امام صحافة، c'est الجماعة نتاعنا لازمنا نتبعوا شكون له derrière هذا le prix اللي كي راهو derrière. والله ما جات جاب حبه اصاحبي. الدولة نحت له la TVA، نحت له droits de douane، نحت له المشاكل كامل باش المواطن ياكلوا 25000 28000. هو تقول لي prix de gros 32000، والكميات اللي دخلت العام اللي فات وهذا العام لا كلا قليله لا والو. هما يخبيوه ال week-end ويخرجوه. علاش تطلع غير في ال week-end؟ صبت الشتاء في ال week-end، الشجرة ما جابتش في ال week-end، c'est pas normal. علاش في ال week-end يغلى؟ Parce que c'est un problème تاع مضاربة. وهاد الجماعة دوكا نصفيوهم، هذو راهم يستوردوا، لازم يتصفاو، نعرفوا شكون يستورد و le prix تبعوه حتى يولي في l'étal. C'est pas normal 32 في ال gros، في ال détail شحال يدير؟ C'est pas normal.